أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله لو أنزلنا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية ما شاء الله ما شاء الله بارك الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ما شاء الله الله بارك الله الله ما شاء الله الله خوبصورت ما شاء الله. هو الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك. سبحان الله ما شاء الله الملك القدوس السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما